شنو هي الطريقة الصحيحة كيفاش ندير المضمضة والاستنشاق والاستنثار؟ بزاف ديال الناس فاش كيكونوا كيتوضاو المضمضة ما كيعرفوش ليها، والاستنشاق والاستنثار ما كيعرفوش ليه. ولكن في هذا الفيديو غنوريكم الطريقة ديال المضمضة والطريقة ديال الاستنشاق والاستنثار. فما تنساش like الفيديو وتشترك في القناة وتنشر هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالك باش اللي ما عارفش حتى هو يعرف. اول حاجة، بعض الناس ملي كيبداو كيديروا المضمضة كيديروا بهذه الطريقة هذه، وهذا خطا كبير هذا. فالطريقه الصحيحة ديال المضمضة هي هذه: كنحرك، كندور الفم المكان على الفم ديالي، ومن بعد كنرجع هكا. هذه الطريقة الصحيحة ديال المضمضة. اما الاستنشاق والاستنثار الناس كيديروها بحكا، ما كيحط الماء في نيفو كيمشي هكا، وهذا خطا. فالطريقه الصحيحة ديال الاستنشاق والاستنثار هي هذه: كنطلع الماء وكنعاود نخرجو حتى كنطلع الماء هكا كنعاود نخرجو. فكاينين بزاف ديال الاخطاء كيديروهم الناس في الوضوء، الله يهديهم. هذه كانت غير بعض النصائح للتوعية والافادة وصافي. والسلام عليكم.